So خوتي، مرحبا بكم في vlog جديد. ولقيتونا عند parc، ال parc هذايا يعيطولو le jardin Buisson de Launay. هذا ال jardin خوتي، jardin من الكبار، حنكتشفوه كيف كيف. انا ما نعرفوش، c'est la première fois نجي ليه، نكتشفوه كيف كيف. ان شاء الله نلقاو حاجات شابين ونشوفو مناظر شابه، وعلى ربي ان شاء الله. خليكم معنا وتشوفوا الجديد ونشوفوا كيف. هذا هو، هاي الدخلة تاعو، هاي مقابلتنا هنايا، c'est ça l'entrée. وهاي واحد l'affiche، هذه هي اللي تبين شكون الناس هذوما اللي خدموا ال parc، شكون هذوما الناس اللي تهلاو فيه، شكون هذوما الناس اللي ريقلاو، شكون هذوما الناس اللي سقموا، شكون الناس اللي داروا كلش. خليكم معنا تشوفوا الحديث القادم. Ce jardin جاي في وسط الراية، في وسط، سبحان الله سبحان الله سبحان الله كيفاش مخدوم يا. Voilà. ما نكذبش عليكم نقول لكم محسوب راني عارف وين، mais je sais pas exactement c'est quoi هذوما التماثيل et tout، mais normalement نخليكم كلش في هذيك في التقليعه تاع الفيديو. 1932, 1933. Olympique. يا خوتي ما شاء الله. تمنينا يكون عندنا هكذايا. خاوتي، رانا نخرجوا من ال parc، كملنا الدورة تاعنا، رانا نخرجوا من ال parc. Franchement انا عجبني الحال، فيه نظرة شابة بزاف ما شاء الله، طبيعة et tout، باين باللي فيه histoire كبيرة بزاف. C'est une grande histoire، 1932 je crois jusqu'à 1933، les gens اللي خدموا فيه، اللي داروا بزاف صوالح باش سقموا et tout. Même كاين منايا، كاين دخله même ثقبه منايا، انا ما لحقتش باش ندخل ونشوفها منها باش ما يجيش الفيديو طويل ويكون ممل et tout. حنا نديرو اللي ننجمو خاوتي، واللي فيها الخير يجيبها ربي. هيا تهلاو في رواحتكم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وربي معكم ان شاء الله. السلام عليكم.